هانسود إن آنافاتيس إن ترستاتيس أفجلكوخين فيو من شاري مختارون قواد وزراء أغرقهم في البحر الأحمر. كلمة هانسود بمعناها مختارون، أنافاتيس معناها قواد مركبات، تريستاتيس معناها وزراء أو شخصيات ذو المرتبة الثالثة، أفجلكو معناها هو قد أغرقهم. أما أعدائهم فأغرقتهم ثم قذفتهم من عمق الغمار على الشاطئ فسلب الصديقون المنافقين. سفر الحكمة 10:19. رب يسوع المسيح، تعاظمت قوات الشر بشدة، فأريد أن أشاركك قلقي وخوفي، فأنا ضعيف جدا أمام حروبهم، وليس لي شيء يهبني الحماية والنصرة سواك. هم أتوا بعجلات وسيوف ومركبات ولن يرحمونني، ولكن رجائي أنك معي تحارب عني. وبالفعل يا رب أنت خلصتنا منهم وأهبطتهم إلى الجحيم وقيدتهم، فهبني النصر عليهم. آمين.